خيول جل مضمرات يا حي مركوب الدلايل سومه يرتكي للحامل نظرة البعاير عاينينه ود عمه لي عزومه فاتبينه وكل سيره في صعايد ندري انه مؤمنا اكبر همومه يعلى ربي يحفظه من كل كاين. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله أشواطنا متواصلة في إشارة سمو الشيخ طحنون بن محمد آل نهيان اللي تقام بميدان الساد في صباح هذا اليوم شوطنا الخامس الخاص للأبكار. هذا الشوط نسير وياكم إلى المقدمة ونتابع أنذار اللي قادت المسيرة حمد بن يوعان القنيبي من يقدم أنذار إلى صدارة هذا الشوط. تليها المركز الثاني الشاهينية للشيخ سعيد بن محمد بن ركاض العامري، نقله إلى المركز الثالث. وفي المركز الثالث زعفرانة محمد بن عبد الله القتبي من يقدم زعفرانة. المركز الرابع في دخول على المركز الرابع من ديرة سعيد منانة بن غدير القتبي من ياتي بديرة. هكذا النداء للمراكز الخمس الأولى، وخلف الخمس أسامي لم يحين موعد دخولها حتى هذه اللحظات، أسامي عديدة وشعارات تزين هذا الميدان. شوف يا القابري يا هذه الأسماء الحاضرة في هذا الشوط، ما شاء الله تبارك الرحمن، شوط مليء بالأعداد مليء بالشعارات. وغير الديرة وانطلقت إلى مقدمة الشوط المملوكة لسعيد بن منانة. يا سلام يا بمنانة، هذه ديرة تبغي السلام لها الزعبيل، تبغي من الساد إلى زعبيل إلى منطقة الرموز إلى تحفة في مجلس بن منانة الغني بالرموز. سعيد بن منانة وياتي بديرة. المركز الثاني انذار حمد بن يوعان القنيبي ياتي بانذار مبكر من انذار تاتي على المركز الثاني. وفي المركز الثالث للشيخ سعيد بن محمد بن ركاض وصل شعار راعي سمحة من ياتي بالشاهينية على مستوى المركز الثالث. إذا وصلنا المركز الرابع نجد في المركز الرابع يلي قادمه رهف تعود الملكية فهد بن ماجد القحطاني ياتينا على المركز الرابع. ياتينا مشاهدي الكرام ياتي برهف. هكذا النداء وهكذا المسار. نعود إلى مقدمة الشوط، نعود إلى الصدارة. أتابع أنذار، غيرت أنذار، انطلقت أنذار حمد بن يوعان القنيبي. انذار يا أنذار، عادت ديرة من الجانب الآخر سعيد بن منانة. الكيلو المتر الأخير، كيلو الامتحان. شوف يا القابري هذا الزحف من المناطق الخلفية، لكن غيرت أنذار حمد بن يوعان القنيبي. الله يا ابو شهاب، ياتينا بانذار انذار حمد بن يوعان القنيبي اطلق انذار وبدون اوامر بدون تعليمات. العصا قوس ها هي انذار انفردت بالمركز الاول. سلام لمالك انذار حمد بن يوعان القنيبي اطلق انذار، سيطر بانذار وبدون اوامر بدون تعليمات. ترقص على السماعه. يا سلام ها هي امامكم بدون اوامر. الثانيه يلي واصله. ركز يا القابري، شوف من اللي جاي، شوف من اللي قادم. الشاهينيه سعاده محمد بن العوضي بن يحيى المنهالي على المركز الثاني. لكن خلاص بن يوعان حمد بن يوعان القنيبي ياتي بانذار، يفوز بانذار، ينطلق بانذار. سلام يا ابو شهاب، سلام. حمد بن يوعان القنيبي اتانا بانذار وفازت بالمركز الاول بانفراد ما بعده الا الناموس. لحظات وصولها الى خط النهايه معلن الفوز والناموس. تهانينا لحمد بن يوعان القنيبي، نهني على فوز انذار بالمركز الاول بهذا الشوط، تصل الى خط النهايه معلن الفوز والناموس. الثانيه مشاهدينا الكرام
لسعادة محمد بن العوضي المنهالي. الثالثة مشاهدينا الكرام رهف فهد بن ماجد بن محمد السحيمي القحطاني. وفي المركز الرابع للشيخ سعيد بن محمد بن ركاض، التوقيت 4:45 ثانية. حمد بن يوعان القنيبي ينتزع المركز الأول بأنذار.